عليا مع راسكم في الارض ديالي. انت شوف السبيطار قبلتوا المدرسه، باش الا وقعت شي حاجة الله يحفظ للدراري في البلاصة يمشيو يداواو. انت شوف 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 داك بالعمان في داك الشرطه، شتي شوف هذوك الجوج الدراري كيتحتوا. واو، شتي هذاك الشنطة اللي دايز direct على جامعة القماط وكيتلقاك نيشان في طريق مديونة. ايوا شكون يكره يسكن في هاد الارض؟ اسي محمد، اسي القماط، الحاج القماط، هادشي كله الا دازت لك الارض في البلاط. واخا واخا واخا، ولكن عرفتي راه انت الا ما شوف الارض دايزه في البلاط. واش انا حسابكم شنو هذا؟ راه عندي صحابي وغير العمدة الصباح فطر عندي، جبت له 1200 رغيفه. والله العظيم السي الشرقاوي الى 50,000 ريال دفعتو، ما تقتيش حساب السي المحامي. جوج الخناشي ديال الدقيق 3000 ريال الوحدة، 300 درهم، و 16 ل 120 ريال ل 15 البيدو ديال الزيت، وبلا ما نسى طيبات والسكر واتاي والبوطه وحتى الشيبة جبتها. القماط هاد الهضرة قولها لشي واحد اخر. عامين هادي، عامين وانا خدام معاك بلا ريال بلا جوج، هادشي راه ما كاين حتى في شي دولة. انا ما باقيش قادر نتسنى، واش فهمتي؟ واش فهمتي؟ علاش كتغوت؟ لا غوت. سمحوا لي. الو عبد العالي، اش كاين؟ اشنو؟ تنقولها لك ديما، تنقول لك هاد خينا هذا نصاب. نصاب؟ ايه. اش قلتي؟ انا نصاب، انا انت نصاب، انا نصاب، انا بلاتي بلاتي بلاتي، دوزوا لك الارض، دوزوا لك الارض في البلاد. كيقول لك انا نصاب. واش واقع؟ اش واقع؟ شوف، خذ فلوسك منه قبل لا يسلت. انت نصاب نصاب نصاب، انت نصاب. غادي نعطيك ساعتين، ساعتين ما نفوتهم لك، قسما بالله وما تجيب لي فلوسي حتى ندفع هذوك الشيكات للمحكمة ودبر لمحايلك. راه غادي البلان. وهادي ديالي عباد الله، والنصاب. الو الحاج، لاباس عليك؟ لا لا لا، كيفاش نساهم فلوسك ونهار الاثنين نحسبهم في جيبك؟ واش انا غادي نكذب عليك؟ ورا الحاج القماط هذا. الو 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 الو. 555 هادي 320. أنا ما عنديش والله ما عندي، بالله ما عنديش. هذيك الأرض راه عندك مغامرة بعدا، نقدر نشريها من عندك، نقدر نشريها من عندك 100 ريال المتر. 100 ريال المتر؟ أنا سولتكش واش نتايا بغيتي espèces؟ espèces كاش. كاش. ايوا ملي كاش غادي ناخذها من عندك ب 70 ريال المتر. تفو الله يخليها سلعة. هذيك الارض عندك والله ما تدخل البلان. Au suivant، au suivant. اش شكون؟ البوليس. بوليس؟ انت محمد الدماغ؟ نعم سيدي. انت راه الاعتقال، تهمة النصب والاحتيال، غتمشي معنا. نعم. زيد معنا. وسط واسكت، يهديك الله اسكت، هرمتي ليا قلبي بهاد البكا. وصافي يا صاحبي دابا تولف. دوز جلس، دوز جلس يا صاحبي. دابا تولف يا صاحبي، مالك؟ راه كاملين بكينا النهار الاول. شحال هادي انت هنايا؟ انا راه موالف تندخل ونخرج. دوزت شهور، خرج رجعوني بشهرين، خرجت لقيت البوليسي يتسناني، عاوتاني رجعوني، دوزت واحد السيمانة عندهم ارتاحيت، ودابا غيضربوني بشي 6 شهور ولا عام ما فيهاش. وعلاش؟ على الفلوس، الشيكات، الكريدي، يدي متقوبه وعزيز عليا الفلوس، تنعرف كيفاش نخسرهم ما تنعرفش نجمعهم، والله غالب. انا ما عندي زهر، كنت غندير فلوس كثيرة، ولكن وقعت في النصب، نصبه صغيرة والو. انا ما داير والو، والله ما داير والو. انا مسكين ما داير والو، مظلوم انت، باينة فيك. كي دايرة الماكلة عندهم هنا؟ ماكله؟ هنا تيجيبوا لنا ال traiteur، في الاول تيعطيونا بسطيله، ومن بعد المبخر، ومن بعد الطواجن على الاشكال، وال dessert حديت ولا حرج. فرحان ياك؟ رجعوا لله، بقات لينا غير بالعدس واللوبيا. خص تكون عندك المعدة من الحديد، ولكن غتولف ما تخافش. بغيت نبيع هادي. الو الو، شنو؟ الارض القماط دخلت المباني. شنو؟ الارض القماط دازت في ال plan. الارض ديال القماط دازت في ال plan. ايه الارض القماط. القماط. ايه. المهم ما تضيعش الوقت. هي دابا غادي يولي لاباس عليه. وما تنسانيش الحلاوة ديالك. شكرا، بارك الله فيك بزاف، بارك الله فيك. بسلامه بسلامه. دابا هادي غادي لا سيدي صافي، مابقيتش باغا نبيعها. كون لقيت شي كورده كنت نقص راسي. فين كان مهمتي وفين كان خوتي؟ كلشي مشى وخلوني لا والي لا تالي، بوحدي مقطوع من الشجرة. نقول لك جهنم كنت طلع عليه. والقمار عرفتي انا شحال من مرة كنت نفكر باش ننتحر، حتى تنحط الكرسي وتنطلع وتندور الكود على عنقي وتنجر مزيان. واحد الراس يقول لي اش كاين في هاد الدنيا كاع اللي يستاهل عليها باش تموت، وترجع ننزل. واحد النهار مشيت تعرضت لل train وانا نمشي لطنجه، دوزت واحد ال week-end ما نعاودلكش، كون غير كنتي معايا وصافي. ضحك وحيان، حمد الله وشكر انت اللي دخلتي لهنا بالتيكيتا ديال نصاب. تصور كون دخلتي بالتيكيتا ديال قتال ولا شفار، هنا فين غتبدا عندك المشاكل. كنت دازت ليا لاص في ال plan، ايوا كنشوف. ما كاين غير قمط وزيد قمط في الشويكات والريالات، وندوز لك في شي ليموزين فيها 2 كيلومتر. يا ما كاين غير الزرقالاف الزرقالاف. قماط كنتي غادي في ديك ليموزين طويلة تحطني حداك وتبقى تعطيني انت الزرقالاف وانا تنصرف، انت تمكن لي الزرقالاف وانا تنصرف. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ما عمرني ما ركبت شي ليموزين. تفو كاع هاد الفلوس كلها هي كنتسالها وما عنديش باش نكمل الدار. C'est pas possible. قماط اش غندير معاه؟ لا حبيبتي لا لا ما تبكيش ما تبكيش. شوف انا راه ما بغيتش ندير دار غير هكاك، بغيت ندير دار اللي تعيشي فيها مزيان، دار يكون فيها الحمام ديالك، يكون فيها كل شيء، حتى حاجة ما تحتاجيها من الزنقة، كل شيء تكون عندك لداخل. واخا حبيبي بغيتك زعما تكوني مرتاحة، ولكن دابا الفلوس مازال ما كايناش، غير تجي الفلوس رانا هادشي كله نديرو. واخا حبيبي. شوفي انا ما قتلو عباد الله عباد الله، واش ما حيلتي للقماط، ما حيلتي لهاد الافلام ديال التلفزيون، ما حيلتي. شكون عاوتاني؟ يا المصائب. الو كيفاش؟ بصح حلف حلف. الله الحمد لله الحمد لله. شوف دابا حبيبي دابا، واخا حبيبي واخا حبيبي دابا دابا. حبيبتي عرفتي في خبارك كلشي تحل، كلشي المشاكل تحلات. دابا غادي نمشي عند، شوفي الله يهديك الله يهديك، بارك عليك من البكا، راه غير الفيلم هذا. واخا حبيبي. محمد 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 القماط ياك؟ محمد القماط محمد القماط القماط، ايه ها هو 530,000 درهم. شحال؟ 530,000 درهم، فيها الشيكات وفيها الغرامة. ها يا سيدي 530,000 درهم certifié من البنكة. سي سحنون راك تعلمتي وحفظتي المسطره القانونية. وفين هما الأوراق ديال الملف؟ موجودين موجودين ها. دابا خص غير الوكيل يصدر قرار باش يخرج من الحبس. واخا ها انت نعاونك حتى انايا. ها انت ها الرقم ديالو تقدر تعيط عليه. بارك الله فيك. ايوا على الشيطان. ايوا انا ما كنهزش معايا الفلوس، ما كنهزهمش. غير شوف شوف هذاك الجويب، هذاك الجويب، قلب هذاك الجويب، هذاك. اطلق الله يهديك، نوض شوف شغلك، نوض بحد الوقت باقي. شتي يا سلام، والله الا دخلتي ليا في خاطري، كون ما كنتي انت هنا وكنا نموت. بالحق نخرج ان شاء الله، نخرجك حتى انايا معايا. هاي هاي دابا غير غتخرج انت غتلقى واحد الحريره تابعك وغتنساني وغتنسى واش كان معاك شي واحد سميتو سلام. والله ما ننساك انا، والله ما ننساك، والله ما ننساك. مازال باغية الخبز؟ واش تي انا واللي دار فيا قد هكا ديال العيب كنعقل عليه، واللي دار فيا قد هكا ديال الشر حتى هو كنعقل عليه. انا اللي طير لي الخبز من يدي تنعقل عليه، انت ما تتعقلش على الخير. بصحة. ايوا هذا ديال محمد القماط، راه قلنا لك ديال الحاج محمد القماط. ايوا سيدي راه جا سي سحنون هنا. سحنون؟ ايه وخلص عليه كل شيء. انا كتعرفوه؟ كنعرفوه. هي انت مول الشيكات؟ لا هاد السيد هذا انا. ايوا سيدي الا بغيتو تعاونوه باش يخرج دير التنازل على الدعوة المدنية، اما هو خارج غير الا درتي التنازل دابا غادي يخرج دابا. هاد التنازل دابا وبغينا يخرج دابا. على سلامتك، على سلامتك السي القماط، على سلامتك. الله يسلمك. على سلامتك. انا خلصت عليك بزاف ديال الفلوس باش خرجتك من هنايا، واخا ديك المرة دفلتي عليا. مسامحة مسامحة السي سحنون، بارك الله فيك. شوف انا غنقبض الفلوس نخلص لك كلشي. مزيان، يلا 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 نمشيو، يلا نمشيو. على سلامتك، على سلامتك. الله يسلمك. على سلامتك. طلع طلع. فكرتيني فكرتيني فكرتيني. غادي تسني لي واحد الوريقه تنازل، ما ربما يدوز الارض ديالك ال plan، ما ربما يدوز ال plan. شوف شوف بشوية بشوية غنسني، غير بشوية بشوية. كلاب. كيفاش؟ لا لا، كاع الحباب جاو. السلام السلام على رسول الله. الى جا سيدنا محمد، الله ما جا. شد حليبه، شد. على سلامتك. الله يسلمكم، الله يسلمكم، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. سي قماط، الله قسم بالله. شوف شتي بخاطري والله القسم، وقلت مع راسي، قلت خصني نتنازل للسي القماط باش يخرج من الحبس. كيفاش؟ كيفاش؟ مالك انت، مالك؟ انا اللي خلصت عليك باش خرجتي. اش خلصتي عليه؟ اش خلصتي عليه؟ انا اللي درت ليه التنازل باش خرج من الحبس. قسما بالله انا اللي خلصت عليه باش خرج. اقسم بالله الا كنت انا اللي. هما جايين كيصدوا عليك راسك. ارتاح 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 شوية. والله يكون ما درت لك التنازل السي القماط، وحق الله لا خرجتي. انا اللي خلصتك. الله يكثر خيركم، الله يكثر خيركم. وهادو هما الصحاب، هادو على سلامتك، على سلامتك. الله يسلمك، الله يسلمك. عيش عيش شوية، كل شوية، كل. راه الحبس راه ما فيهش شي حاجة اللي تعيش. كل هاد الحليوه هادي راه صوبتها الوالدة الله يرحمها. ايه صوبتها الوالدة الله يرحمها في القبر. بغيت نقول الله يشافيها، انت مالك ديما لاقفني، مالك؟ الله يكثر خيركم، الله يكثر خيركم. هادو هما الصحاب. والله الا توحشنا، وحق الله الا توحشنا. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. عرفتي راك في القلب، والله الا في القلب. الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم. على سلامتك، على سلامتك. الله يسلمك. خليتي بلاصتك قداش هي بيناتنا والله القسم. الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم. وهادو هما الصحاب. الحمد لله، الحمد لله على السلامة. شكون فيكم محمد القماط؟ ياك ما شي شاك جديد ولا؟ لا، واش هذه الدار ديال محمد القماط؟ لا سيدي. ويلي وما يمكنش، واش ما بقاش ساكن هنا؟ محال، شحال هادي؟ ياك ما مات؟ الله يرحمه، الله يرحمه. الله يرحمه، الله يرحمه. خسارة والله إلا خسارة. خسارة؟ ايه خسارة. علاش خسارة؟ كنت جايب لي واحد الخبر مزيانة. خبر زوين؟ اه. هي شنو واحد الخبر؟ الأرض ديالو دخلت لل plan ديال المدينة. الأرض ديالي دخلات في ال plan. الأرض ديالي دخلت لل plan. ها؟ اشريف. ها؟ الأرض ديالك؟ واش انت محمد القماط؟ اييه. وعلاش من الصباح انت كتفل عليا وتقول لي الله يرحمه؟ واخا كنضحك معك اصاحبي، انتوما شوية عندكم كلشي بالمعقول. ارا la carte. اييه اييه. محمد القماط هاي. اييه. محمد القماط. ايوا سيدي اباركم سعود. انا. توقع لي هنا، تفضل. وقع لي هنا. الله يجعل كلشي مبارك ومسعود. الله يبارك فيك. تبارك الله عليك. واه جلس معنا شي حليوه، شي كويس داتاي. حليوه؟ انا ما كناكلش الحلوة، واني غدا ملي تجي عندي العمالة اي سول عليا، انا راه هو السي المختار. السي المختار، السي المختار غدا انا عندك. غدا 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 انا معك. العمالة غدا معك. ايوا سيدي بارك ومسعود. الله يبارك فيك. الله يعاونك. الله يبارك فيك. الارض ديالي دازت في ال plan. ايه الارض دازت في ال plan. الارض ديالي دخلت ال plan. ايه شحال الدنيا زوينة اللي فيها الناس بحالكم. سلام ازيد اصاحبي، واش باغي تبقى تبرونزا تما؟ بن عيسى اخويا والله لا تعول غير على صحابك ديال بصح. توحشتك. كي داير؟ بخير؟ لاباس اللهم لك الحمد. توحشتي الدرب؟ توحشت الدرب وتوحشتك انت وتوحشت الطوموبيله نسوقها. كحز ليك كحز. يلا سيدي. تكايس على الحديد راه غادي للمدام. ما تخافش. خويا بن عيسى، عرفتي كاع الدراري صحابنا اللي صيفط لهم les messages حتى واحد ما جاوبني، انت الوحيد اللي جيتي عندي. انا راه ما نفوتكش السلام، احنا راه كبرنا مع بعضياتنا. اجي بعدا هادشي ديال داخل خارج الحبس زعما ما غتزكاش منه. واش يا صاحبك غير انت خرجتي دكتور بغيتي كلشي يخرج بحالك. انا راه عزيز عليا الدنيا وعزيز عليا الفلوس، وماشي مشكل لا مرة ضربت عندهم واحد الدورة. وكيفاش خرجتي من هاد l'affaire دغيا؟ القماط. شكون هاد القماط عاوتاني؟ القماط هذا واحد الراجل لاباس عليه، كان معايا في ال chambre، كان رده غير البكا، وانا مرة كنت نفوج عليه، تصاحبنا وهو يخرجني. سلام فاينك؟ قماط كي جيت بهاد الحوايج واعر ولا ما واعرش؟ اي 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 الشيك. كاين شكون اللي غيديها فيك؟ وكي جيتك انا؟ جاتك واعرة هاد الجلابه هادي. هذاك راه قفطان ماشي جلابه. قفطان؟ عرفتي اليوم تكرفصت تجري لهنا لهنا والله تعيت. تبتي مع ال traiteur؟ كلشي موجود، احسن traiteur في المدينة، طواجن، الشلايض والسربايه. فاتحة باش توجد لنا الطابله وكلشي. فاتحة فاتحة. سلام يا سلام، درحونا في الحبس واليوم انا في قصر باش هادوك ولاد الكلاب يجيو يشوفوا هادشي ويبقاو غير حالين فمهم ويعرفوا القماطه شحال كيسوى. غزاله هادي زوينة. عرفتي السي القماط، نقول لك بكل صراحة يعني، وسمح لي انا كمهندس رايي الدار مزيانه، ولكن شي حاجة ماشي هي هذيك، شي حاجة ناقصاها. انا بعدا عجباتني، تبارك الله عليك السي القماط. بارك الله فيك. تفضلوا تفضلوا، مرحبا بكم، خير راه موجود. شكرا. السي القماط، زعما راه بكل صراحة انا نقول لك الدار فيها شي حاجة ما داخلاش للخاطر، شي حاجة كتشخوج. ويا سي القماط، هاد الدار داك اللي كان ساكن قرب منك راه لقاو في الكراج قاج راسو. فكرتيني، القضية ديالو داس عندي في المكتب. وياه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيلا الدار مسكونة. ومعلوم مسكونة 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 مسكونة. وهي رانا اللي ساكنة. شوف غادي تسمحوا لي راني عيان، غادي نمشي نرتاح. غير تفضلوا، مرحبا بكم. شكرا. مرحبا بكم. شكرا. مرحبا بكم. شكرا شكرا. دا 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 حتى واحد ما ياكل هاد الماكلة هادي. وشكون قال لنا راها مسمومة ولا مطيب على هاد الجنون اللي ساكنين في هاد الدار؟ بصح هو ما كلاش معنا نيت. شتي ملي ما كانش عنده الفلوس كان صحيح وكل شيء، دابا ملي ولاو عنده الفلوس ولا سمحوا لي. زوينة عندك الفلوس كيمرضوا. شوف سي سحنون واش هادشي بصح ملي دار شي. ايه هو العيار ديالنا هذاك راه خدمتي انايا. مزور والو، غير مشلل مسبوغ. شوف لي معاك هاد التريه هادي، انا مقبيله وهي مدوخانه. نشوفها واش بالله رنيت بصح. ومزورة ماشي بالله. شفتي هاد البشر ديال المرض؟ واش هاد الناس اللي لاباس عليهم دايرين بحال هكذا؟ وهادو كاينين فين ما مشيتي موجودين. اواه. اسمع زلام، والله العظيم ما تصورش شحال كنفرح ملي كنسمعهم كيخرجوا فيا كلام العيب، كنعرفهم على حقيقتهم. اجي الحاج، علاش ما نجبد لهم شوية ديال الفلوس ويوليو بحال المونيكات في يدك، بحال البياض طق طق طق. هادو والله ما يستحقوا ندفع لهم حتى فرنك. راه ما غتخرج حتى ريال، جبد لهم غير الفلوس يشموهم وغيوليو تابعينك على يديهم وعلى رجليهم. راه تيخصك تخرج الفلوس باش تدخل الفلوس. طاحت عليا واحد الفكرة يمكن تصدق. جمعتكم اليوم لحقاش الحاج مريض، مريض بزاف. الله الله الله، مالو مسكين؟ عنده التخليطه، عنده هنا في هذا الجنب هذا الكلاوي والتيفويد والتيتانوس، القنت الاخر عنده الضيقه وعنده القلب تيصوت وعنده بوزلوم والروماتيزم قتلو والمراره عذباتو. واحد التحليله ديال النبوله صيفطناها حتى لباريس، ما عرفناش كي غتخرج. الله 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 الله، انا فهمت غير بوزلوم، اما الشيء الاخر ما فهمتيه والو. ماشي مشكل ماشي مشكل. اسمعوني الحاج، بغيتكم تتعاملوا معاه بحال شي دري صغير، لحقاش راه مريض. فاتحة، داك الصداع مع راجلك في الكوزينة غتنسايه، ماشي صوتكم واصل راس الدرب والجيران تيسمعوا، ما تديروا حساب حتى الضياف واش كاينين ولا ما كاينينش. شوف، نساو باللي جيتو من ديك الحومه القديمة، ونساو باللي الحاج راه كان هو داك المقرد اللي جاركم، دابا راه هو مول الدار، هو ال patron الحاج. الحاج ولا بغيتو تضاربوا ما تبقاوش تضاربوا ليا بالفراش والطباصل، خرجوا للجرده كاين الحجر وفرشخوا بعضياتكم كما بغيتو. نتوما دوك الجوج هادو بعقلهم، فاش يبغيو يتضاربوا نخليهم على خاطرهم يتفرشخوا كما بغاو. علاش كل واحد تيدافع على باه وواحد على مو تنوليو هنا فرقه ديال الركبي وديروا فيهم عقلكم؟ شوف غنديكم تشوفوا الحاج بالنظام والسكات بشوية. فاتحة جيبي عبد السلام وجيبي ولادك وبشويه تبعوني. بارك الله، بارك الله فيهم. انا عيان بزاف ما يمكنليش نشوفهم، اقول لهم غير يمشيو، ولا ما عرفتش تشوفنا مسامحة. صافي يا الحاج، غير ارتاح مع راسك، ارتاح. سمعتوا شنو قال لكم الحاج؟ دابا سيروا خليوه يرتاح ولا ما شافكمش المسامحة. يا ربي تشافي متعافي يا سيدي ربي الحاج، الله يا رب يا ربي الله الله. غير تسناوني تما حتى نجي عندكم. جيتك. والله الا واعر، ممثل واعر. واش غيتسناو؟ الحاج الا بغيتوهم يمشيو بحالهم انت خصك تدور معاهم. واش انا غنبقى غير كندور ونخرج في الفلوس؟ والو. انت شنو بقى لي في البنكه؟ انت 1,742,746 ريال وسنتيم، وزايده واخدين لي 3 دراهم، وانت باغي تكمل عليا. الحاج زعما هادوك راه كانوا جيرانك وما في حالهمش وكانوا مقردين والدراري عندهم ما خدامينش. عطيهم واحد 5000 درهم. وانت وضميرك. اعطيهم اسيدي مليون ويطرقوا عليا وجههم ما نبقاش نشوفهم. ايوا انت وضميرك، غتكتب ليا شيك ولا غتعطيهم ليا؟ كاين. اخ الحاج مسكين مريض ما بقى له والو يودع. وباش تعرفوا الراجل قلبه شحال كبير، هادشي كامل ديالو غيخليه لشي واحد في صحابو. شكون في صحابو؟ شكون؟ وانا ما عرفتش. هذاك الشيء علاش وصاني باش نقول لكم خاصكم تمشيو تدبروا على راسكم. الله يا ربي الله، تعرف عليا الله من ديك الحومه المكفسه. وفين غنمشيو؟ فين؟ ولكن راه ما نساكمش، خلي لكم واحد الامانة. هانا بشوية، هذاك راه شيك، راه فيه مليون. مليون؟ السلام عليكم أستاذ. عليكم السلام، بخير. الله الحمد لله، لاباس الله يسلمك. الله يبارك فيك. ما عرفتيني اش وقيله؟ لا سمحي لي، ما انا فتيحه اللي كنت كنخدم عند السي القماط. فتيحه، اش اخبارك؟ الحمد لله بخير الحمد لله، لاباس عليك؟ الله يسلمك الحمد لله. ايوا واش انت راكي خليتي سي القماط؟ اش غنقول لك، حالته ما فيها ما يتشاف. قال لك استاذ الميت كيعلم على راسو 40 يوم قبل، والسي القماط علم. ايوا كنا ليها ومسكين ما قصرش يدور معنا وقال لك نقلبوا على روسنا. الله يكثر خيره يا ربي، امين. قال لك استاذ كاع داك الرزيق اللي عنده غادي يكتبوا شي واحد في صحابو. اش قلتي؟ قلت لك كاع داكشي اللي عنده غيكتبوا شي واحد في صحابو. ما عرفتيش شكون؟ لا حتى الهادي لا، الله اعلم. غنعرف. وخليتك على خير. الله يعاونك. سرقتيها؟ ما سرقتهاش. لقيتيها؟ ما لقيتهاش. شريتيها؟ لا ما شريتهاش. كريتيها؟ ما كريتهاش. هي حلمتي بها وقيله. شوف هادي راه دياموندا عجيبة، راه من القرن 16 وهي جاية من جنوب افريقيا باش توصل للمغرب. اللي دارها في صبعو كيولي كيبان ليه العالم مسبوغ بالفنيدي وكيبقى غير كيضحك. والله ما تلقى اختها. شوف سير حتى العشية على ما نفيريفيها ورجع عندي. دابا ولا jamais. والميراث قاصح، غادي نعطيك فيها 5000 درهم. مزيانه؟ مزيانه. صوت معاك ياك؟ كيبقى الحاج؟ لاباس، غادي يموت اليوم ولا غدا. انت صاحبو؟ كيفاش غادي يموت السيد صحيح؟ وراه هادشي اللي قال الطبيب، ودابا مسكين هو كيقلب على شي واحد اللي يخلي ليه الورد ديالو. انت صاحبو؟ وراه بحال والو يخلي لي كاع داكشي اللي كيملك. وعطيني رزقي. شفتني ما شفتك. السلام عليكم. نوضي نوضي نوضي، فزي فزي، يلا نوضي نوضي، هاكي تغطي، يلا يلا سيري. السلام عليكم. وعليكم السلام. الشرقاوي لاباس؟ لاباس. كاين معاك شي واحد؟ وعلاش كتسول؟ سي الشرقاوي. كيفاش سي الشرقاوي تقول لي معاك شي واحد؟ انت شغلك كون معايا ولا ما يكونش معايا؟ شكون انت؟ سلام اللي خدام معاه الحاج القماط. اسمح لي اسمح لي، الله يفكرنا في الشهادة، ان بعض الظن اثم. تفضل تفضل. شي علاش بعدا؟ عندي معاك واحد l'affaire وبغيت نقولها بيني وبينك. واخا، يا تفضل تفضل، مرحبا. مرحبا. انت كتشوف السي سلام انا راه مشغول مع هذا ال plan هذا، والله الا مكلفني. اسمع سي الشرقاوي، خليك من هاد البلانات، انا جايب لك واحد ال plan واحد اخر. plan واحد اخر؟ ديالاش؟ الحاج القماط. مالو؟ مريض. لا مسكين، الله يشافيه الله يشافيه. حتى ليا انا لا، خليني من الله يشافيه، انا عارف اللي كاين. غتخدم معايا تبزنيز، غنعطيك plan وما تنسانيش. تبزنيز ديالاش؟ دابا الحاج القماط غيموت وخاصو يكتب داكشي ديالو لشي واحد، بغيتو يكتبو ليك انت. لي انا؟ ما فهمتش. دابا الحاج القماط جا عنده الدكتور قال له بقات له شي يومين ولا 3 ايام، 10 ايام ما يفوتهاش وغيموت. والفلوس ديالو داكشي كامل خاصو يكتبو لشي واحد. ولكن كيفاش؟ واخا هو مات وكتب لشي واحد في صحابو، وكتب لشي واحد في صحابو. ما غاديش نتقلق، ما غاديش نتعصب. الحاج القماط لا مات وهو ما عندوش عائلة ومقطوع من شجرة. اييه. وعنده واحد صحابو. اييه. خاصو يكتب لشي واحد من دوك صحابو. اييه خاصو يكتب لي. هي بشوية عليك وفهمني الله يخليك. نسولك واحد السؤال، كي تدير لهاد الخدمة هادشي معقد كي تدير تفهمو، وهادي ما بغيتيش تفهمها. اسمعني، الحاج القماط فاش يكون واقف صحيح. صحيح مزيان. دابا مريض غيموت مسكين الله يرحمه، باقي ما ماتش. قبل ما يموت خصو يكتب. يكتب لشي واحد من صحابو اللي دايرين به، اللي ظريف. ظريف بحالي مزيان. واش اش ممكن ندير انا؟ خليني نمشي بحالي. شوف، خليني نمشي بحالي. واخا، شكرا على الزيارة. شكرا شكرا. شوف الحاج، فكر في هادشي كاع اللي قلت لك وما تنسانيش. صافي صافي. زيد السي العمري، زيد. بسم الله بسم الله. السي العمري بعدا جبتي دوك الوريقات ياك؟ شوية ناقص غير الاسم ديال المستفيد و légalisation. شوف دابا مع الحاج مريض غنجيبوا له المقاطعة لعندو لهنا. مزيان. هادي مكانه ديال النقره فين يغبر نحاسو. مزيان باش يحسب السويعات اللي باقي تيتسناوه. شوف راه ماشي مكانه عادية، راه مجرد ما يديرها في يدو غتحكم له في قلبه، غادي يولي القلب تيدير تيك تيك تيك. رجوع له، انا غنتكلف لك بكل شيء. الحاج، ها الاستاذ العماري جا عندك هو الاول كيف العادة. ايه الله يبارك فيه، فيه الخير مسكين السي العماري. وجاب لك واحد المكانة ديال النقره باش تفرح شوية. وعلاش ناضي يتكلف؟ ما عنده علاش، الله يعطيه الخير الله يعطيه الخير. هادشي راه قليل في حقك، قليل في حقك، تستاهل كل خير. كون كانت الصحة كتباع نشريها ليك، انت راك عزيز وغالي يا سي القماط. الله على كلام شحال زوين، انت انساني بزاف السي العمري، سير عمرك ما تخيب. وشوف هاد الدنيا كاع هاد الفلوس اللي عندي ما داروا ليا والو، 1,700,000,000 وشحال اسلم. عندك 1,700,000,000 و42,746 ريال وسنتيم. ولا الارض ولا القصوره ولا حتى حاجة ما دارت لي والي. وكنقول للناس بلي انا مشيت للحج، وانا عمري ما مشيت لا للحج ولا والو. ماشي مشكل سيد الحاج، واخا ما مشيتيش للحاج انت حاج عندنا حنا. انت انظف واحد عرفت في الدنيا هذه سيد الحاج. لو كون كانوا العينين بغيتيهم بغي يقودهم عينيا نعطيهم لك. راك عزيز وغالي مولاي الحاج القماط الحبيب الغزال. وشحال ضريه وبدا تدوز عندي ديما. عييت عييت. عيا مسكين، عيا، خليه يرتاح. شتي المكانة ديال النقره اللي جاب لك؟ واه شحال زوينة. واش النقره بصح؟ اش شحال سوا؟ غتكون غالية بزاف. شكون هذا اللي كيطرق علينا الباب دابا؟ هذا يقدر يكون الشرقاوي. وشوف شوف شوف كيسطانا دابا. هاك خبع عندك هذه، خبع. زيد زيد راه محلول. اجي هي، اجي دير انت. انت جاي دير هنا. وانت اللي جاي دير هنا. انت اللي جاي دير هنا. اجي اجي، ياك ما هذا شي affaire مربوحه 100%. affaire مربوحه 100%، وانت اللي جاي تعزي في الراجل باقي بالحياة. راه تزيد كلمة وحده والله تنصرفقك. اسكت. شوية ديال الاحترام. السيد ميت كيرتاح لداخل. مات؟ لا مازال واحد شوية عاد غيموت. تعرفوا شنو هو النظام؟ واحد بواحد. انا استناو. واحد 10 دراهم. ما عنديش فلوس. على ضروري نخلصوا باش ندخلوا ولا شنو؟ 10 دراهم الفلسه صاحبي. الفلس هو درهم كافيك. هاك صاحبي درهم. 10 دراهم. هاك 10 دراهم. شنو بغيتي؟ الراس. انت الراس. النجمة. النجمة، يلا النجمة. نجمه. النجمة. اجي رادك. سير مرة اخرى، سير حتى ترجع. هاد المرة تبقى تجيب معاك الفلوس الا بغيتي تدخل انت الاول. جلس هنا تسنى. ها تسنى، خلي السيد يموت على خاطرو. ولا شوية. ولا شوية. واش غتحمقني؟ جلس. تقول لك السيد غيموت ما بقى له والو على القبر وانت باغي تطلع عليه. مسكين ما خصناش نخليه يتمحن ياك. ها راه مشيت عند واحد الفقيه وقلت ليه الله يخليك دبر لي شي حاجة، هو يعطيني واحد المعجون قابطله غيكالميه. ولكن حنا الدكتور قال لنا ما خصنا نعطيوه والو. اش بغيتي شي دكتور انت صاحبي؟ اش داك شي طبا؟ عطية هذاك وما تجيبليش الطبيب، خليه على خاطرو. واش انا حمق نجيب له الطبيب؟ نقول لي الوريقات صافي؟ الوريقات موجودين. ملي موجودين اش كنتسناو صاحبي؟ اش كنتسناو؟ راه خاصو دابا يختار غير الاسم ويحطو. والسميه هادي جابها له الاستاذ العماري. الاستاذ العماري؟ فهمتي؟ لا ما فهمت والو. انا دابا ما غنتقلق، ما غنتعصب، ما غيطرا فيا والو. بغى يزرب عليه. وبغى يزرب عليه بمكانه. مكانه ديال النقره. ديال النقره؟ عرفتي انا غادي نعطيه النص ديال الارباح ديالي في البيرو. وشحال تتربحوا في هذا البيرو؟ واه كنربحوا 100 مليون. 100 مليون، لا بغيتي تعطيه النص هي 50 مليون. 50 مليون. طلعها؟ لا ما هزش معايا ال liquide. ما هزش معاك ال liquide، ماشي مشكل. لا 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 شوف نسيت، عندي واحد الشيك فيه 50 مليون كنت غادي ندير la banque. هاو دابا وليتي دخلتي للعب الكبير شوية شوية. يمكن لي دابا. الدكتور قال لك ما خاصوش اشعه الشمس تدخل له باش ما يتفرتتش ويذوب وما غاديش يبقى الحاج. انا غنتكلف لك. الحاج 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 الحاج، هذا صاحبك السي الشرقاوي جاي يشوفك. ومسكين راه كتب لك النص في المكتب ديالو بلا ما تعطي حتى شي حاجة، وعطاك شيك ديال 50 مليون. السي الشرقاوي صاحبي العزيز، شكرا السي الشرقاوي العزيز. سمعتي؟ ما عمرو ما قال شي واحد صاحبي العزيز. دابا خاصك تقول شي كلمة في حقه. كلمة في حقه؟ شي كلمة تكون رقيقه. كلمة رقيقه هي الاولى. الحاج انا غادي نقول فيك واحد الكلمة رقيقه. كلمة رقيقه. عرفتي مراتي كتدعي معاك بالليل وبالنهار. قال لك مراتو كتدعي معاك. وكتدعي معاك ملي كتكون كتصلي في كل صلاة ديالها، وكتقول لك سير الله يعطيك الشفاء، وكتقول لك الله يعطي لوالديك الشفاء. كي جيتك على الحاج رانا عطيتك واحد الشيك فيه 50 مليون. وصافي غتقولها له، راني قلتها له في خبارو. خسارة الواحد يموت هو عنده صاحب بحال السي الشرقاوي العزيز. سمعتي؟ قلت خسارة يموت وعنده صاحبه بحال الشرقاوي العزيز. تقلقش هذا سحنون. سحنون هذاك سحنون اش يدير اش بخا؟ ما درناش الفلس حتى هو راه تيتسنى النوبة ديالو يدخل. والله سيدي لا دخل، والله لا خليته دخل. الحاج انا غادي نبقى معاك هنا، والله لا مشيت. سلام كركبو. كيف بقات المدام؟ بخير. كدعي مع الحاج؟ الله يا ودي كدعي مع الحاج. سكتي كدعي معاه مزيان. واش قبل ما تخرج لل marché ولا حتى ترجع من ال marché؟ كيفاش تخرج من ال marché ولا تدخل من ال marché؟ مراتي راه ما كتخرجش اسيدي. انا اللي في راسي بان مراتك تتمشي لل marché نهار الاربع مع العشية من 4 ل 6:15. من 4 حتى 6:15 مراتي يا سيدي ما كتخرجش، والمدينة كلها عارفاها. كيفاش المدينة عارفه؟ اش غتعرف هاد المدينة؟ الله يهديك مراتي ما كتخرجش ما كتخرجش. قلت مع راسي ما يمكنش الشرقاوي ما يكونش عارف، وماشي قالها لي غير واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا 20 ولا 40. اللي تلاقاني تيقول لي واش مرات الشرقاوي من 4 ل 6:15. مراتي كتخرج لل marché بلا خباري؟ مراتي من 4 ل 6:15.